السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير، ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال كيف ما ديما. وجبتكم موديلات ان شاء الله لاصحاب الاذواق الرفيعة اللي كيفهموا في الصناعة المغربية الاصيلة، يعني فيما يخص الصناعة نتاع الخياطة، طرز نبات كيف ما كتشوفوا الطرز deux pièces. هاد الجلابه هذه بالقميص ديالها deux pièces. شوفوا اللويه اللي داخل فيها داك الخضار جاي مع الباج جاي تيحمق، جاي غزال وجاي راقي موديل. هنايا كيف ما غادي تشوفوا موديل تيحنتكم في موديل وموديل ما تيشبه الموديل كيف ما تنقولوا. شوفوا هذا اللون الاحمر كيدخل فيه هذا المخدر بارد، يعني جاه غزال حتى هو، زاد فتحو وزاد عطاه واحد الاناقة وواحد الرقي كيف ما كتشوفوا. حتى الشال حتى هو في المخدر جا راقي، يعني موديلات كاملين راقية وفي متناول الجميع، يعني اي وحده بغات تخدم شي موديل. شوفوا هنايا الصناعة، شوفوا الصناعة المغربية التقليدية كيف ما تنقولوا فين واصله. تبارك الله ما شاء الله على الصناع المغربيين، لا اللي كيخدموا الطرز ولا اللي كيخدموا التنبات ولا اللي كيخدموا السفيفه ولا اللي كيخدموا الرنده، يعني كاع الصناعة المغربية كاملين. انا كنهضر دابا فقط على مجال نتاع الخياطة فيما يخص القفطان والجلابه والتكشيطه المغربية الاصيلة. المهم الموديلات كاملين اللي غادي تشوفوا، ما نطولش عليكم بالهضره، الموديلات كاملين اللي غادي تشوفوا انا متاكدة انهم غادي ينالوا الاعجاب ديالكم. والى عجبوكم ما تنساونيش بال like، اشتراك وال partage. ما تبخلوش عليا بديك ال like، راه ما فيها والو لا درتو like الفيديو الى عجبكم. ما تبخلوش عليا ب like واشتراك وتفعيل الجرس وال partage. الى عجبكم شي حاجة بارطاجيوها مع الاهل ومع الاحباب ومع الاصدقاء ديالكم، وانا متاكدة انكم ضروري غتلقاو شي موديلات اللي غادي ينالوا الاعجاب ديالكم. يعني الناس كيف ما تنقولوا اذواق، وانا كنحاول انني نرضي جميع الاذواق. يعني اللي كاينه اللي كتبغي السفيفه كيف ما قلت، كاينه اللي كتبغي الطرز، كاينه اللي كتبغي الرنده. الناس كيف ما تنقول تيبقى داكشي راه اذواق، سبحان الله. شوفوا لي هذا deux pièces، يعني كيف ما كتشوفوا هنايا هاد التشكيلة، كاينه هنا تشكيله كلها deux pièces، جلابه بالقميص، تقريبا نفس الخدمة نفس الطرز، غير هما اختلاف في الالوان. تشكيله رائعة، تشكيله جديدة ومتنوعة. كما كتشوفوا لي عاوتاني هنا جلابه مخدومة بال orange، دايرين لها الشال هكا في ال orange. بالنسبة للناس اللي كيديروا الفولار اولا الشال اولا هذا، يعني شوفوا لي الخدمة كيفاش متقونه بالدبانه وبالخدمه نتاع المعلم، معها فولار في ال orange حتى هوايا، اولا اللي كتعري شعرها يعني كتلبسها بلا فولار. هنايا شوفوا لي عاوتاني ضروري كنديروا الطرز في اللون تاع الفولار اللي غادي نديرو. وشوفوا لي عاوتاني هذا اللون هذا كيفاش جاي غزال، هذا orange، l'orange واحد اخر مع هذا العام. هذا ال orange هو اللي كاين، هو اللي طالع في ال tendance، يعني هو اللي خارج هذا العام. هذا جليلبه في ال orange مخدومة بهذا اللون، جاي غزال، جاي زوين وراقي، خدمة خفيفة ديال السفيفه ولكن غير بداك القطيب، ولكن الطرز اللي فيها جايها زوين، جاية خدمة هماويه، يعني جلابه كيف ما تنقولوا تلبسيها بوجهك احمر. عندنا عاوتاني هاد اللون هذا، هاد الموف هذا مخدوم حتى هو بالطرز الرباطي في الكميمات كيف ما كتشوفوا في نص الطوق، خدمة رائعة وخدمه زوينة، توب crêpe يعني ديال الصيف كيف ما كتشوفوا. يعني كريب كيكون خفيف في الصيف، المليفه واخا هكاك شوية كتكون سخونة، ولكن من الاحسن بنادم يشري مليفه هكا رقيقه كتكون زوينة. المليفه الرقيقة حتى هي كتلبس في الصيف، ولكن غير كريب شوية كيجي خفيف. ومع دابا خرج هاد الكريب هذا كيف ما كتشوفوا اللي عنده deux faces، جوج وجوهه. شوفوا لي راه كيبان لكم هاد الكم هذا مخدوم وكيبان لكم الكم الاخر مقلوب، يعني الوجه ديالو راه كاين في ال marron. داكشي علاش كنقلبوا هاد الكم هذا باش يبان الظهر نتاع الثوب. اللي بغى يخدموا في الماء يقلبوا على الوجه الاخر ويخدموا ويلبسوا، اللي بغى يخدموا على هاد الوجه هذا اللي بغى. المهم هذا كتبان لينا هاد اللبسه، هاد جليلبه هادي بالطرز ديالها حتى هي داخلين فيها الالوان. نتوما كتعرفوا ان الابيض كيدخلوا فيه الالوان تيهرسوا داك التشعشيعه نتاع اللون الابيض. الابيض كيجيو معاه الالوان هكا كندخلوهم فيهم بحالو بحال الاسود. عاوتاني شوفوا لي هاد ال orange هذا مع الزيتي، صراحة top، اللون غزال تيشهي كيف ما تنقولوا. تلبسيه حتى هو بوجهك حمار وتمشي به لاي بلاصة، غزال تيحمق، موديلات راقية وزوينه. شوفوا لي عاوتاني هاد الجليلبه هادي كيف ما قلتها اللي قلت لكم، يعني الاسود تيجيو معاه بزاف ديال اللوينات، كتدخلي فيه اللوينات في الطرز اولا في التنبات اولا حتى في الخياطة كتدخلي معاه الالوان كيهرسوا داك الاسود، كيجي راقي وكيجي باين. كيعطيه واحد اللمسة، واحد اللمعه، كيجي زوين بزاف. شوفوا لي عاوتاني هذا اللون هذا. المهم غتشوفوا الوان هنا كثيرة ومتعدده، غادي تنال الاعجاب ديالكم. كاينه اللي مطروزه بحال هكا، بحال هذا الشكل هك، كاين طرز واحد اخر، يعني المهم كاين جميع الاشكال. فقط انكم الا بغيتو شي موديل تسكريني وهكايا وتصيفطوه للخياطه او للخياط ديالكم اللي غادي يخدم لكم، او لا تبارطاجيو الفيديو، لان الموديلات كاملين رائعه. كاينه ديال deux pièces بحال هكا، كاينه ديال pièce وحده، كل موديل وكيفاش داير، يعني تشكيله متنوعه. انا دائما كنحط لكم فيديو ما كيشبه، يعني فيديو ما كيشبه الفيديو، وموديل ما كيشبه الموديل. دائما كنحط لكم موديلات متنوعه، فقط كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، لحقاش انا من كيعجبوني من كيعجبني الموديل كنبارطاجيه. اما الا ما عجبنيش شي موديل اولا شي حاجة ما كنشاركوش معكم، صافي كنقول هذا انا ما عجبنيش. واخا الاذواق مختلفه، ولكن كيكون شي موديل الصراحة ما تيكون ما عجبنيش، ما تنكونش راضية عليه، صافي ما تنحطوش. يعني اما الموديلات اللي راضيين عليهم راه كاملين تنحطوهم. كاينين بحال هكا خفيفات، جليبات خفيفات للبنيتات هكايا بحال هذا الشكل هذا، موديلات راقية وزوينه. يعني فقط كتشوفوا اللون اللي غادي يجي بحال هذا ال marron هذا، شفتوا اللون اللي دخل فيه وجا زوين، جاي فاتحو، جا غزال. ما كرهتش انا هنا يكون الشال في اللون ديال الطرز باش كيزيد يعطيه واحد الاناقة. هنا كيف ما كتشوفوا حتى هذا الثوب هذا، يعني deux faces، جاي راقي وجاي زوين. شوفوا لي الخدمة كيفاش دايره، شوفوا نص طوق فيه دوك الخديمات هكا ديال الخدمة نتاع المعلم في الصدر، فصاله بلديه هذه كيما كتشوفوا الكتاف طايحين، فصاله بلديه. هذه فصاله évasée. شوفوا الباج دخل معاه الخضر صراحة، و deux pièces، يعني هذا قميص جلابه بالقميص ديالها، موديل راقي وزوين. شوفوا لي عاوتاني هاد اللون هذا غزال، هاد الزيتي، يعني هاد اللون وداخل معاه هاد ال bleu ciel، لحقاش هو deux faces crêpe، deux faces، واللون ديال ال face الاخر هو اللي داخل في الطرز، اللون تاع ال face اللي جاي لداخل هو اللي داخل في الطرز، واخا جاية قميص جلابه حتى هي بالقميص ديالها. حتى هذا يعني هاد الموديلات كاملين الكريب هاد العام كامل deux faces. هاد اللون هذا تا هو زوين، عنده العشاق ديالو. هاد اللوين هذا عاوتاني، هاد الموف هذا شوفوا كيفاش مخدوم، تا هو راقي وزوين، توب كريب مخدوم خفيف، خدمة خفيفة، لا في الكميمات ولا في الطوق. شوفوا الكميمات كيفاش مخدومين، خدمة نتاع المعلم. ما نساوش هنا صحاب التنبات، عشاق التنبات اللي كيبغيو التنبات، كيبغيو موديلات نتاع التنبات. كاينين هنا شي شكيلات زوينين صراحة، وجليلبات راقيين حتى هما وزوينين. باش كنقول لكم انا كنحاول ما امكن انني نرضي جميع الاذواق، لا في السفيفه ولا في التنبات ولا في الراندا ولا في الطرز. ممكن نحاول نجيب لكم تشكيله متنوعة. المهم البنات الفيديو ديالنا هو هذا، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش كيف ما قلت لكم، اللي مازال ما اشتركاتش في القناة تشترك وتفعل زر الجرس باش يوصلكم اي جديد حطيته يطلع لكم باش تدخلوا تشوفوه. اللي مازال ما دارتش like دير like، راكم كتبخلوا عليا بال like. اللايكات البنات، اللايكات الله يرضي عليكم، الله يخلي لكم ميماتكم. المهم تهلاو ليا في راسكم، ونتمنى كيف ما قلت الفيديو يعجبكم بزاف. بقاو مع الفيديو حتى الاخر، مازال ما كملش. والى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم ومتعوا ليا عويناتكم في جليلبات زوينين. مع السلامة.